كان الهجاء جريرا للأخطل كان هجاء حقيقيا، كان يكره الأخطل، كان ينافسه على المكانة عند عبد الملك بن مروان، بينما كان تهاجيه مع الفرزدق كما قلنا كان تهاجيا من باب التسلي ومن باب الرد، أن كل واحد يرد على الآخر، رغم أنه كان يسيء جدا، يعني كان يطعن في الأعراض وحتى في حضرة الخليفة، وكان هذا الأمر يمر مرور الكرام، حتى أن كان للفرزدق أخت تعرض لها رجل وما فعل شيئا، بس تكلمها كلمتين. طبعا جرير جعل من هذا الموضوع قضية، وصار يعير الفرزدق بأخته في كل قصيدة، ويعيره بأنه القين الحداد، يعني وهذه كان من العار أن يعمل المرء حدادا أو راعيا، كما عين الراعي النميري بأنه راعي إبل. وهو طبعا الفرزدق كان سيدا لم يكن حدادا، لكن أحد أجداده كان حدادا أو كان عندهم عبيد، وهم كانوا يعيرون جرير بأنه كان راعي حمير، ويقول الأخطل: وأوصي الفرزدق عند الممات بأم جرير وأعيارها بحميرها. فهذه كانت مبالغات. يقول: لقد علم الفرزدق أن قومي يعدون المكارم للسباب، أي أنهم أصحاب مكارم، حتى إذا سبهم أحد يفتخروا بمكارمهم. إذا عدت مكارمها تميم فخرت بمرجل وبعقر ناب. المرجل الذي يستخدمه الحداد كان الكير، يعني أنت ماذا عندك من المفاخر سوى أنك ابن حداد؟ وعقر الناب المعاقرة كان أحد أجداد الفرزدق، وأعتقد أنه دارم، كان يعاقر سادة تميم، يعني إذا جاءهم ضيوف يحضرون نوقهم ويبدأون، ليس العقر أمر يعني من المشروعية وأمر مباح لأنه من الكرم، إذا جاءك ضيف أن تعقر له ناقة. أما التعاقر هذا أمر محرم، يعني تأتي بالنوق وتبدأ تعقر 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 هكذا لكي يقال عنك كريم. لماذا هذا يعقر ومن يأكله يرمى؟ هذا التعاقر، والتعاقر من المحرمات. فيقول له: أنت ماذا تعرف غير أنك ابن حداد وابن جزار، والجزار أيضا لم تكن مهنة جيدة عند تميم. وسيف أبي الفرزدق قد علمتم قدوم غير ثابتة النصاب. وهذه القصة، هذا البيت له قصة. في مرة في إحدى الغزوات يعني أسر أسرى كثير وقدموا في مجلس عبد الملك ابن مروان، وليس في مجلس عبد الملك، في مجلس الحجاج. أراد الحجاج أن يقتل هؤلاء الأسرى، وكان عنده الفرزدق وجرير، فطلب من كل واحد منهم أن يقتل أسيرا ويقول فيه قصيدة. فجاء جرير وأهوى بالسيف على رقبة أسيره فقتله، وجاء الفرزدق فأهوى بالسيف على رقبة أسيره فأصاب رجله، ما استطاع أن يقتله، يعني هوى سيفه، وظل يعيره بهذا الموقف في كل مرة. فيقول: وسيف أبي الفرزدق قد علمتم. أبي الفرزدق هنا، هذه كلمة أبي هذه يعني للمبالغة وللسخرية، لا يقصد أبا الفرزدق نفسه، وإنما يقصد الفرزدق. وسيف أبي الفرزدق قد علمتم قدوم غير ثابتة النصاب، أما يدع الزناء أبو فراس يقذفه، يعني هكذا: أما يدع الزناء أبو فراس ولا شرب الخبيث من الشراب، ولامت في الحدود وعاتبته وقد يئست نوار من العتاب. يقول أن نوار زوجة الفرزدق تظل تعاتبه: لماذا يلفي على النساء وقد يئست من عتابه. ويقول في قصيدة أخرى يهجو الفرزدق، طبعا قصائده الشهيرة أنا ما أتيت بها لأنها شهيرة، يعني تقول نوار: فضحت القيون فليت الفرزدق لم يولد، وقلت بذي حومل والرماح، هذه أماكن قرب مضارب بني تميم، وقلت بذي حومل والرماح شهدت وليتك لم تشهدي، وفاز الفرزدق بالكلبتين وعدل من الحمم الأسود. الكلبتان هذه يعني إيش اللي بيمسكوا فيها الحداد؟ الفحم، ملقط، يعني ملقط الفحم، يعني الناس فازوا بالذهب والفضة، والفرزدق فاز بالكلبتين والفحم الأسود، وكيس من الفحم، وعدل من الفحم، عدل من الحمم الأسود. فرقع لجدك أكياره وأصلح متاعك لا تفسدي، قرنت البعيث إلى ذي الصليب مع القين في المرس المحصد. يعني أنا في هذه القصيدة هجوت البعيث، وهذا كان أحد الذين كانوا يهاجون
تميم مزاح فاضح. نعم كان مزاحا فاضحا، وكان مزاحا قويا يحتد. يعني الجرير كان يهاجم مع الفرزدق 43 رجلا وغلبهم جميعا، ولكن لأنهم كانوا ضعافا. أما الفرزدق فطبعا كان مرا وكان صلبا واستقام له، فكان يزيد في المزاح. أما مرة هجا عمر بن أجع التيمي، هذه في القصيدة التي يقول فيها: ويقضى الأمر حين يغيب تيم ولا يستأمرون وهم شهود، يحبك يوم عيدهم النصارى ويوم السبت شيعتك اليهود. في هذه القصيدة. وأيضا كان يعير الفرزدق طوال الوقت بأنه كان لماذا يناصره أخطل. وكما قلنا أن الأخطل كانت عنده دار على شاطئ دجلة، وكان يجتمع فيها القيان ويرقصون، وكان الفرزدق يحضر مع الأخطل في هذه الدار، فكانوا يسكرون مع بعضهم ويسهرون مع بعضهم، لذلك كان يناصره على جرير. فيقول جرير، دائما كان جرير يعير الفرزدق في هذا، يقول: رهط الفرزدق من نصارى تغلب أو يدعي كذبا دعاوة زور، حج الصليب. يقول للفرزدق: حج الصليب وقربوا قربانكم وخذوا نصيبكم من الخنزير. ها؟ وقال للفرزدق القصيدة الرائية: ألا قبح الله الفرزدق كلما أهل مصل للصلاة وكبر، فلا يقربن المروتين ولا الصفا ولا مسجد الله الحرام المطهر، وإنك إن تعطي الفرزدق درهما على دين نصرانية لتنصر. أخت الفرزدق هذه المسكينة التي طعن فيها كثيرا جدا. يقول: بان الخليط برامتين فودعوا، أو كلما رفعوا لبين تجزع، هلا سألت بني تميم أينا يحمي الذمار ويستجار فيمنع، زعم الفرزدق أن سيقتل مربعا، أبشر بطول سلامة يا مربع. أخت الفرزدق من أبيه وأمه باتت وسيرتها الوصيف الأرفع، قد تعلم النخبات. والنخبات هذه كلمة تعني العاهرات، يعني في زمانهم كانت بذيئة جدا، وهي يبدو من الكلمات التي اندثرت في زماننا. قد تعلم النخبات أن فتاتهم وطئت كما وطئ الطريق المهيع. وهي طبعا لم يحصل لها شيء سوى أن واحدا تعرض لها في طريق وكلمها كلمتين فغاض عليه، يعني أغار عليه القوم وضربوه، وهي لم يحصل لها شيء. لكن جرير أخذ هذه القصة ورواها في أكثر من 12 موضع من شعره.